السلام عليكم بنياتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ياك كلشي بخير وعلى خير. اليوم خرجتكم معايا تبدلوا الجو. ايوا حنا جينا لهاد القهوة زوينة وخاويه باقية حيت الصباح هذا. ايوا خرجنا الوليدات، خرجت بنيتي. زوينة، واللي بغى يعرف فين كاينه نوريها لكم، كتبوا لي في ال commentaire ونقول لكم فين. ما بغيتش نشد الناس، شديتها البلايص اللي خاويين. راه زوينة والجو زوين وبارد الحال باقي، والمناظر يا سلام على منظر فيها. الجو تا هو زوين، ما سخون ما بارد. صافي شلت لكم فين كاينه، قربوا السمية وغادي تعرفوا ان شاء الله. فيما بغيت تشد لكم الوجه تاع الناس. وهاد الطبيله راه جالسين فيها حنا على العائلة. ايوا لابد بنادم يخرج في هذا الصيف، يخرج الوليدات مرة فطور مرة غدا مرة عشاء، والحال سخون والجو مرة بنادم يخرج وليداتو هذاك. دركا جابوا لينا هاد الوريقات فاش نختاروا شنو هما على الفطور. كلشي راه فرنسي اللي كاين في هذا. انا بقيت شاده لكم على الطبيعة، وفيها الالعاب الا بيلعبوا الوليدات تا هما راه زوين. واخا الجو تاع الصباح ماشي ديال اللعب، الا بيلعبوا حتى العشية. المهم هو بدا كيفرش لينا الطبلة، كيجيبوا هاد القاعات زوين كيحطوه على الطبلة، حطوا لينا الكمون والملحه. المهم انا نشارك معكم الصبيح تاعي، وما تنسونيش من اللايك والاشتراك. هذا الماء صافي. تبعوا معايا الفيديو من الاول حتى الاخر وغتشوفوا ان شاء الله باش دينا الفطور. الفطور راه باين، فطور بسيط وزوين. ما بغيتش نشد الدري اللي كيجيب يحط الماكلة وهذا، بغيت نشد اخت كروا الكاميرا اللي كيبغي يجيب شي حاجة. دركا مشيت نغسل يدي، بانت لي واحد السلحفات كاينه مخبيه تحت هاد الشجيرات، راه هي شتوها الطير ديالها كيبري. صافي واني ماشية نغسل لابابو يدينا، ضروري بينا ناكلو نمشيو نغسلو. ها هما لابابوات. غنغسل يدي ونرجع. تغسلو منين تبغوا تاكلو ولا منين تبغوا ولا كلتو، ضروري. ايوا ها هي الطبيله ديالي، ما بغيتش الراجل. انا برادي مسوس، كل واحد كيشد بريريدو يدير فيه اللي بغا، النعناع ولا. ها مع البراد الصغار عندهم، كل واحد وبرادو. كاين الريح شوية. ايوا شوفوا زيدت بنوتي كتصاوب. كدير النعناع. ها هي كدير النعناع وقلنا لها دير السكر. وهي البراد راه سخون، كنقول لها هزي باش تسدي البراد، زعما وليداتكم ويحسوا بالخرجه راه خرجوا. شتي ما قاداش تهز البراد هكاك. الله يحفظهم يا ربي ويحفظ لكم وليداتكم، واللي ما عنده الوليدات الله يسهل عليه يا سيدي ربي يولدهم وليدات زوينين. قلت لها قلبي اتاش هو برادي انا هاد الكاس. الحق المشاهدات ديالي المتتبعين الزوينين، الله يسهل عليكم والله يعمر ربي تعطيكم الله يفرحكم. ما تنساونيش من لايك واشتراك. هو انا فتحته مع ما شاده الكاميرا. ايوا غادي يجيب لينا الفطور كامل وغادي نشارك معاكم. شفتوا انا شديت اومليط وعصير الليمون، اومليط بالفرماج، اومليط بالخليع والبيض، 3 المقيلات، 3 الكيسان د العصير. حنا 3 الاشخاص. ايوا هو هذه الطبيله ديالي اللي شاركت مع بنياتي اليوم هاد الصباح تبارك الله. والزيتون والزيت، زيتون خضر حار وزيتون كحل، وهما هادو المقيلات. ها هما المقيله الاخرى بالخيار بالهذا والبطيبيطات صغيورين. ايوا بسلامه عليكم، تهلاو.